السلام عليكم، شلونكم؟ سويت اليوم حلو يجنن طعمه، انصحكم تجربوه. ما يحتاج طباخ ولا فرن ولا اي شيء. مكوناته حتكون اسفل الفيديو. باكيت بسكت كسرته، خليت على جهة علبة قشطة كبيرة وتقريبا وياها 3 إلى 4 ملاعق حليب مكثف وشوية نسكافيه. أنا ليش خليت نسكافيه؟ لأن أحب شوية طعم المرارة، بس يصير ما تخلوها، يعني مو شرط. وخلطة كلش زينة، يعني على مود تختلط المكونات. راح أضيفها فوق البسكت وراح أبدي أقلب بيها إلى أن يتداخل الخليط السائل ويا البسكت. أصفطه بهالشكل مثل ما تشوفون وأعوفه بالثلاجة فد ساعة، نص ساعة، وبس يمسك. الطبقة الثانية هي أي نوع نستلة عندكم سادة ويا علبة قشطة وتخلوها على الوجه، أو مثلا نوتيلا أو قشطة، يعني ذوبوها على الحمام مي أو الميكروويف وتضيفوها كطبقة ثانية. هنا شوي خليت مكسرات مطحونة على الوجه وتتبرد فد ساعة، ساعتين أكثر، تجنن.